رئيس الوزراء الإثيوبي يؤكد التزام بلاده بمشاركة خبراتها في الذكاء الاصطناعي وتعزيز الشراكات الإقليمية لمواكبة التطورات التكنولوجية. اللجنة الدائمة للقانون والعدل في مجلس نواب الشعب الإثيوبي استعرضت تقرير أداء معهد الذكاء الاصطناعي الإثيوبي خلال الأشهر التسعة الأولى من السنة المالية. مشاهدينا الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. هذه نشرة إخبارية تأتيكم من قناة هيئة الإذاعة والتلفزيون الإثيوبي، نقدمها لكم من عاصمة أديس أبابا. أكد رئيس الوزراء الإثيوبي الدكتور أبي أحمد التزام إثيوبيا بمشاركة خبراتها في مجال الذكاء الاصطناعي مع دول القارة وتعزيز الشراكات الإقليمية لمواكبة التطورات التكنولوجية المتسارعة. جاء ذلك عقب اجتماع رئيس الوزراء مع جان كاسيا المدير العام للمراكز الإفريقية لمكافحة الأمراض والوقاية منها، حيث وصف أبي أحمد اللقاء بالمثمر، مشيرا إلى أنه تناول عددا من القضايا ذات الأولوية، من بينها مسؤوليته القارية الجديدة كسفير للاتحاد الإفريقي في مجال الذكاء الاصطناعي والصحة الرقمية. وأوضح رئيس الوزراء أن الابتكار يمثل محورا أساسيا في مسار التنمية الإفريقية، خاصة في ظل التحديات الصحية المتغيرة، مؤكدا أن توظيف تقنيات الذكاء الاصطناعي سيسهم في تعزيز الأنظمة الصحية وتوسيع نطاق الوصول إلى الخدمات وتحسين نتائجها. كما تستعد الحكومة لإطلاق جامعة متخصصة في الذكاء الاصطناعي في خطوة تهدف إلى تعزيز القدرات البحثية وتنمية الكفاءات ودعم التعاون القاري في التقنيات المتقدمة ضمن رؤية أوسع لتحقيق نمو شامل وتحسين الخدمات عبر التحول الرقمي. أعلن الاتحاد الإفريقي تعيين رئيس الوزراء الإثيوبي الدكتور أبي أحمد سفيرا للاتحاد في مجال الذكاء الاصطناعي والصحة الرقمية، تقديرا لدوره في تعزيز التحول الرقمي والتقنيات الناشئة في القارة. ويعكس هذا التعيين بحسب بيان الاتحاد تنامي دور إثيوبيا في رسم ملامح مستقبل التكنولوجيا في إفريقيا، خاصة في مجالات الابتكار والذكاء الاصطناعي. كما أوضح الاتحاد الإفريقي في خطاب التعيين أن قيادة رئيس الوزراء دكتور أبي أحمد أسهمت في ترسيخ مكانة الذكاء الاصطناعي كأداة رئيسية لتحقيق الكفاءة والسيادة والنمو الشامل، مؤكدا أن دعمه المستمر للتمكين التكنولوجي سيكون له دور محوري في تعزيز الاستخدام المسؤول والعادل لهذه التقنيات في القارة. ويأتي هذا التطور في وقت تواصل فيه إثيوبيا تنفيذ برامج طموحة في مجال الرقمنة، شملت توسيع البنية التحتية الرقمية وإطلاق خدمات حكومية إلكترونية وتعزيز بيئات الابتكار. كما يرتكز هذا التوجه على استراتيجية إثيوبيا الرقمية 2030 التي تهدف إلى تطوير الاقتصاد الرقمي من خلال مبادرات تشمل الهوية الرقمية وأنظمة الدفاع الإلكتروني وتوسيع خدمات البيانات. أعلن جيديون تيموثاوس أن إثيوبيا حققت انتصارات دبلوماسية تاريخية خلال سنوات الإصلاح، ما أسهم في توسيع نفوذها وتعزيز آفاق التعاون على المستويين الإقليمي والدولي. وأوضح الوزير أن هذه النجاحات تستند إلى إنجازات داخلية في مجالات الاقتصاد وبناء المؤسسات وحماية البيئة، والتي شكلت ركيزة الأساسية لتقدم البلاد الدبلوماسي. وأشار إلى تصاعد حضور إثيوبيا في المحافل القارية والعالمية، مؤكدا أن أولوية تأمين منفذ بحري حظيت باهتمام واسع في النقاشات الثنائية والدولية، حيث باتت مختلف الأطراف تدرك مشروعية هذا المسعى وضرورة إيجاد حل تعاون له.
وفي سياق متصل أكد الوزير أن انضمام إثيوبيا إلى مجموعة البريكس ومشاركتها الفعالة فيها يعكسان تنامي قبولها الدولي، مشيرا إلى أن البلاد باتت شريكا مفضلا في مجالات الاستثمار والتعاون الاقتصادي في ظل تزايد الزيارات المتبادلة والاتفاقيات الاستراتيجية. وأكد أن هذه الإنجازات ترتبط بشكل مباشر بالإصلاحات الاقتصادية التي عززت قدرات المؤسسات الوطنية إلى جانب التزام البلاد بحماية البيئة والتوسع في الطاقة المتجددة، وهو ما جعلها نموذجا جاذبا للاستثمار والشراكات الدولية. أكد نائب رئيس حزب الازدهار السيد آدم فرح أن الإصلاحات التي نفذت خلال السنوات الماضية بدأت تحقق نتائج ملموسة على المستوى الوطني، وأوضح أن هذه الإصلاحات لم تقتصر على الجانب الاقتصادي بل شملت أيضا أبعادا سياسية ومؤسسية، وأسهمت في خلق بيئة أكثر انفتاحية تمكن الأحزاب من التعاون في القضايا الوطنية والتنافس ضمن إطار ديمقراطي منظم. وأشار إلى أن من أبرز ملامح هذا التحول دمج أكثر من 275 من قيادات أحزاب المعارضة في مواقع حكومية على المستويين الاتحادي والمحلي، في خطوة تهدف إلى تعزيز الحكم التشاركي وتوسيع قاعدة المشاركة السياسية. وعلى الصعيد الاقتصادي أشار آدم فرح إلى أن برنامج الإصلاح المحلي بدأ يظهر نتائج إيجابية مدعوما بمبادرات مثل صنع في إثيوبيا التي ساهمت في تعزيز الإنتاج المحلي وتقليل الاعتماد على الواردات. وفي ختام تصريحاته شدد على أهمية تعزيز الشراكة بين الحكومة والقطاع الخاص والمجتمع لضمان استدامة هذه الإصلاحات وتحقيق هدف بناء دولة مستقرة ومزدهرة تقوم على أسس الديمقراطية والتنمية المستدامة. استعرضت اللجنة الدائمة للقانون والعدل في مجلس نواب الشعب الإثيوبي تقرير أداء معهد الذكاء الاصطناعي الإثيوبي خلال الأشهر التسعة الأولى من السنة المالية الحالية. وخلال عرض التقرير أوضح المدير العام للمعهد ورقو غاتشنا أن المؤسسة حققت تقدما ملحوظا في إجراء أبحاث متخصصة في مجالات متعددة تشمل الزراعة والصحة والتعليم والقطاع المالي والروبوتات واللغات، مشيرا إلى أن هذه الأبحاث نشرت في مجالات علمية دولية وحصل بعضها على براءات اختراع. وأضاف أن المعهد بذل جهودا كبيرا في تنظيم البيانات اللازمة لتطوير أنظمة الذكاء الاصطناعي إلى جانب تصميم حلول تكنولوجيا تسهم في تبسيط تقدم الخدمات وتعزيز إنتاجية المؤسسات الحكومية. من جانبها أكدت رئيسة اللجنة الدائمة إتزغنت منغستو أن أداء المعهد خلال الفترة الماضية كان فعالا ومتميزا، مشيدة بدوره في دعم التحول الرقمي وتمكين الشباب للانخراط في ريادة الأعمال التكنولوجية. قال كلاودو باسكوليتش مفوض ترويج التجارة في السفارة الإيطالية في العاصمة الإثيوبية أديس أبابا إن الاستثمار والمشاركة الإيطالية في إثيوبيا يشهدون نموا متزايدا مدفوعين بيئة أعمال متطورة وإصلاحات اقتصادية متسارعة. جاءت تصريحات باسكولوش على أهمية معرض بيجي 5 كونستراكت إثيوبيا 2026 الذي يقام في مركز أديس أبابا الدولي للمؤتمرات بمشاركة أكثر من 20 شركة إيطالية إلى جانب عدد كبير من العارضين الدوليين والمحليين، ويستمر حتى 25 من أبريل. وأوضح أن انفتاح الاقتصاد الإثيوبي أمام الاستثمارات الأجنبية أسهم في تحسين بيئة العمل، مشيرا إلى تسجيل زيادة في الصادرات الإيطالية إلى إثيوبيا خلال العام الماضي، وارتفاع حجم الاستثمارات الإيطالية إلى نحو 723 مليون يورو.
وأكد أن هناك إمكانات كبيرة لتعزيز هذا التعاون خاصة في مجالات التنمية الحضرية وقطاع العقارات، معربا الرغبة بلاده في بناء شراكات أكثر تكاملا مع الشركات الإثيوبية. أقيمت في جامعة أديس أبابا فعاليات الدورة 25 من مسابقة جسر اللغة الصينية لطلاب الجامعة الإثيوبية في حديث ثقافة وتعليمي بارز يهدف إلى تعزيز التبادل الثقافي والتعاون الأكاديمي بين إثيوبيا والصين. واستضافت قاعة راس مكونين بالجامعة المرحلة النهائية من المسابقة التي جمعت 19 متسابقا تنافسوا في استعراض مهاراتهم اللغوية عبر الخطابات ومسابقات الثقافة الصينية، إلى جانب عروض مواهب متنوعة شملت الفنون التقليدية والغناء والرقص والخط وفنون الدفاع عن النفس. وخلال المناسبة أكدت شينهاي أن المسابقة تعد منصة مهمة لتعزيز التفاهم الثقافي بين البلدين، مشيرا إلى تنامي الاهتمام العالمي بتعلم اللغة الصينية ودورها في دعم التواصل بين الشعوب، إضافة إلى كونها إحدى لغات العمل في الأمم المتحدة. من جانبه أشاد سامويل كفلي بالدعم الصيني المستمر لتعليم اللغة الصينية في إثيوبيا، مؤكدا أن هذه المبادرات تسهم في بناء جسور التواصل بين الشباب وتعزيز التفاهم المتبادل إلى جانب تطوير القدرات الأكاديمية. مشاهدينا الكرام، قبل ختام النشرة نذكركم بأبرز ما جاء في الأخبار. رئيس الوزراء الإثيوبي يؤكد التزام بلاده بمشاركة خبراته في الذكاء الاصطناعي وتعزيز الشراكات الإقليمية لمواكبة التطورات التكنولوجية. اللجنة الدائمة للقانون والعدل في مجلس نواب الشعب الإثيوبي استعرضت تقرير أداء معهد الذكاء الاصطناعي الإثيوبي خلال الأشهر التسعة الأولى من السنة المالية. متابعينا الكرام، إلى هنا تنتهي نشراتنا الإخبارية لهذه الساعة. نشكركم لحسن المتابعة، في أمان الله.